سلام، شوفوا لي هالخضار، شوفوا لي هالخضره هاي اللي بتجنن. اخذت. يا اخي على عيني، بس وقت بتنزل انت اخذتي؟ اخذت جرجير. حلو. اخذت اثنين بقلة. كاترينا جرجير حياتي. ايوه، شو هاد؟ وبقله. طماطم، okay. نعنع اخذتي؟ والله مرتب، هيك هيك حبيت هالنعنع عن جد. حبة النعنع بتجنن. شوفي شوفي ورقة النعنع ما اكبرها. هذا الحشي بدك هيك شيء؟ هيك شيء بدك انت تزيني لنا تزبطي لنا السنة، ما عم تعجبنا السفرة. ما بقى. والله الله يسلم ايديكي ما شاء الله، عم تعمل سفرة والله والله بتشهي. هيك الفجل بدك فجل؟ طلع الفجل مرتب ها اليوم. ناخذنا كم وحدة فجل؟ حسب الطبخة ممكن. بجوز تعملي طبخة بحمل له هذا 3 4 ايام عادي بالثلاجة، على فكرة بجوز تعملي طبخة بدها فجل، خدي لك حبتين ثلاثة. حبيبي عندي فجل. بالله؟ شوفي البصل الاخضر. شو بصل اخضر؟ ايه؟ حبته كبيرة. توم ولا بصل اخضر هذا يا الله؟ بصل، بصل اخضر هذا. شككتيني. في التوم بيشبه، في التوم وهيك. تعي. أين بندورة أخذتي؟ شوفي هاي عندك. كمان هاي طيبة على فكرة. يلا حب بدك شي بندورة من هاي؟ لا لا. يلا معك معك اعملي shopping، خلصي كل امورك لا لحد ما يخلص السمك. عم ينظفوه هيك، جبت لي هيك 3 4 انواع سمك عشان هيك تشكيله اليوم جميع انواع الاسماك، عشان العائلة كلها تاكل. ايه يا عمري. بدك شي من هون؟ لا لا، بس انا اخذ الزبادي. لحقي اول شيء الزبادي اليوناني لامي مشان اختي نور. الزبادي، الزبادي بس بدها صادع على قولتها، ساده يعني ما فيه، ما يكون مطعم. شو؟ والله ايه عاملين لنا منهم هدول. طيب مو هدول جنبها. في هيك وفي هيك، بنغير كل الاشكال. ايه بتغير شكل. خدي هيك وهيك انت. هدول بوقتها عم حطتهم ننوش هيك بالكعك ولا بشو هذا؟ لا شيبس. شيبس عفوا. والله كثير اعطت نكهة طيبة، صار مثل كانك، بس بتعرفي شو؟ مثل كانه عم ياكل واحد شيبس بالجبنه. والله هي انه شيء ايه. شيء غريب. في كثير هون، في عندك غير انواع اذا بدك، ما بعرف. هي شوف، هي صفرة ثقيلة. ما تكون ثقيلة يعني، هي وثقيله انا حسيتها. كله ثقيل هذا الجبنة. شو فيك تعملي هيك نانسي؟ اصابع. شو رايك؟ مو كثيرة؟ شو كثيرة؟ يا قصدي لا اصابع بينحطوا هيك على الخس، بتحطي لك هيك مرقه خس وبتحطي، بعطيكي افكار للتزيين، انا بعجبك. لا بعرف بس عرفتي؟ قصدي انه فيك تاخذيهم هيك يعني انه بهذا الشكل. فهمتي علي؟ ما عندي مشكلة. فهمتي شلون؟ مش هي فيها أربعة. خلص خدي بدك من هذيك، خدي. خلص أنا باخذ، ما عندي مشكلة. لا هلا يا هيك يا هيك قصدي، يعني كل يوم بتغيري بالشكل مثلا، بتردي على كيفك. طيب. لا خديهم هدول، يعني خدي هيك وهيك قصدي، كل يوم بتعملي شيء مثل ما بدك. بس هي مو أصغر أنا عم في اشكال كثيرة. في شوف هاي جاي بشكل مربع تربيع، هاي ما أنا مدور، ما أنا مدور، جاي بهذا الشكل. فيكي هي نفسها تقصيها بالنص، تعمليها قطعتين صغار اذا شايفتيها كبيرة. بعطيكي افكار انا حبيبتي، شو بدك اكثر من هيك؟ شفتوا عم تاخذ افكار مني وقت عم تعمل لكم السفرة، قص افكارها مني. خلاص شو رجعتي ورجيني؟ بس جبت هدول، هاي جبنه ما جربناها بس خلينا نجربها. لا طيبة جبن، شو بده يكون؟ جبن انت المهم جبن. خلاص المهم جبن فارع. هذا الساد، لا هذا مو ساده؟ ايه ساده صفر. خلص صفر دسم، لا ساده صفر صفر دسم، بس ما يكون طعم، بس اهم شيء. okay. ما وين شو مكتوب؟ 3 26 شو هاي؟ أنا بعد 10 3 معهم ل 10 3. خدي لها منهم، خدي لك علبتين، تعي خدي هاي. بدي هدول انا بدي يا روحي. لا مسكرين، شوفي تاريخهم. بلا هلا مدة اسبوع بتوقع. والله 2026. يعني قديش نحن اليوم بالشهر؟ 10 في معه شيء. ايه خدي خديهم. في مع... تاكدي من الثاني لانه بجوز كل واحد تاريخه شكل. ما... هاي لا ست، هاي لستة، لا كمان 10 3. يلا يلا ل 10 3 معهم منيح. انا عندي بالبيت في زبادي كثير، بظن على ما اعتقد خلصت مدتهم لانه وقفت في عندك هيك اذا بدها، ما بعرف. ما بتاخذ ال مو كبير. قالت لي لانه هذاك اليوم عم قالت لي كبار، ما في اصغر؟ في يمكن. خلص تعي تعي حبيبي بلا ما نحرق الوقت. يلا يلا. هلا اليوم برجع بنزلك المساء، عرفتي؟ برجع بنزلك المساء اذا بس خدي، يعني بيطلع قدام بتتذكري خدي. ايه منيحة منيحة حجمها. عادي هي لما شو عم تاكل؟ ما بعرف انا على كلام امي قالت لي انه كبيرة وهيك. خلص. في شيء من هون بدك؟ اذا في امور تانية بس برجع بنزلك مشان نلحق، لانه هلا عنا الساعة 1:30 والله، لانه قلت في ايدينا واجرينا. يلا حبيبتي. تورتيلا هذا هو. لقيتيه؟ جيبي جيبي، شوفي عندهم جيبي. هلا ما بتلاقي غيره. هذا كمان نفسه بس غير brand عادي. نفس الحاجة؟ كل واحد brand شكل، بس انتبه ما يكون يعني غير مكونات، يعني في ابيض في اسمر. لانه جابت هدوليك الكبار صرت تقصي منهم؟ لا صرت roll المسخن صارت كل واحدة قده. بدي اياه بس لا هدول مو بس المسخن. okay نحطهم هون. شو؟ بيرجعوا المسا بينزلوا، ما بيأثر. هدول كبار. ما بأثر. هدول شو؟ مثلا فيك عند اللحمة، فيك الفروج، اي شيء. شايف كيف عاملينها؟ مثل قوارب جايين. ايه هاتيها، انا بحب هيك اشياء. شو بيفتح النفس على السفرة. قلنا نوش افكار للتزيين، روقوا عليها. ما بحب هدول بلاهم لشو؟ بدهم صوص جبنة تشيدر، بس في يعني في اضافات من عندهم. شو يا حبيبي مبين مثل اكلة بوكس. شو هدول؟ يكون مسكرة او شيء حياتي بس. لا مو مسكرة. في هون هيك مثل علام يعني. شو هذا؟ يلا بعدين بنحكي فيها، تعال. هلا بدي افحصها بالماركت. يلا. هلا يمكن ما عملنا كله اليوم يعني، بس انه عم باكل منه. يلا حبيبتي يلا.